السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم على قناة ديباني راسك، ومرحبا بيا عندكم. كنتمنى تكونوا على خير وصحة جيدة. لكل محبي البريكولاج، اليوم حبيت نتشارك معكم مجموعتي الخاصة من الأدوات الكهربائية كتسهل عليا الخدمة في بزاف ديال البريكولاج. غادي نعرفكم عليها وطريقة العمل ديالها ولي زاكسيسوار اللي كيكونوا معاها. الى عجبكم الفيديو ان شاء الله ما تنساوش فضلا وليس امرا تابونيو، تفعلوا الجرس وتبارطاجيو مع خوتكم وحبابكم باش تعمل فائده ان شاء الله. ندوزو نشوفوا الفيديو جميع. نبداو كما جرت العاده. اول حاجه ليغون. بسم الله الرحمن الرحيم. فيسوز نحتاجو اننا نحلو به الادوات الالكترونيه. كاين هذا الشكل هذا وكاين هذا النوع هذا على شكل طورنوفيس، حتى هو بحالو كيأدي نفس المهمه. حتى هو تنركبوا له الريوس ديالو بحال هذا. هذا فيه الخاصيه تيولي طويل هكا ولا تيولي هكا على شكل مسدس. كيتسرجا من هنا هادو. هذا فيسوز ايدي فيسوز، وفيه لي فيتاس اولا فيه سرعات مختلفه. هو تيخدم بالباتري 18 فولت. ساهل نحلوه هكا باليد. عنده هاد الموندرا هادي ولا هاد تيتحل، تركبوا فيه الاداه باش يمكننا نحلو ونشدو نفس الشكل، نفس الاداه، نفس العمل. في هاد الخاصيه بانه تيخدم يمين وشمال، يمكن لك تحل به وتشد به. يكون عندك دو باتري، واحد خدام به وواحد في لاشارج باش تتهنى. ديما واحد خدام به واحد تكون دايرو في لاشارج. هذا لي شارجور ديالهم على هذا الشكل هذا. يكفي انك تركبو هنا. عنده كونيكتور ديالو من تيتشارجا. شينيور هذا تيخدم بالكابل، تيخدم بالضوء. حتى هو فيه هاد المونطره تتحلي باليد مجهد. تنحتاجو تقبو به الحيط، حديد، خشب. يكفي انك تركب له السلاح المناسب وهو دا معك. حامل ديال الشنيور ولا تنسميوه بيرسوز. كنديرو بها ثقب دقيق تيهبط دروا باش زوين. هو انه سهل الحمل ديالو، يمكن لك ديبلاسيه معاك فين بغيتي. مع هاد الاداه هادي بغيو نديرو ثقب في هذا، نغيرو عليها باش ما طيحش. كتساعدنا نديرو ثقب دروا كاسك باش يقلل الضجيج، تيحمي الاذان ديالنا من الصداع. وما نساوش نستعملوا حتى النظارات الوقيه، حتى هما مهمين. البونسوز تنحكو بها الخشب، حديد اللي كان فيها هاد الثقيل هذا. كي كتشوفوا الطريقه ديال الحلان ديالو باش تنبغيو نبدلوها. تنفتحوا هادي، هذا تيتسمى السقي. فيه واحد السهم اللي هو هذا، تيخصو ديما يركب في الاتجاه اللي كدور فيه الاله، في نفس الاتجاه. سينو الا ركبتيه مقلوب، ركبتيه معكوس مثلا هكا، غادي يتقطع وغادي يطير من الماكينه، وفيه يشكل عليك خطر. وهنايا محدد السرعه، كتختار السرعه المناسبه. فيها الماكسيموم وكتبدا من واحد.
بونسوز. هاد لا بونسوز هادي حتى هي كهربائيه، كتحتاج ان عندها هاد السقيل تنحكو بها الخشب، نزولو بها شي وسخ في خشب ولا الصدى في الحديد ولا الصباغه. حتى هي عنده هاد السقيل فيه هو انه تيزول وتيركب كما كتلاحظوا. فيها هاد لاطاش هذا فيها موسخ. لامول او في الدول العربيه تيقولوا له الصاروخ، هنايا عندنا في المغرب تنقولوا له لامول. هذا خاص انه تيقطع هي الحديد او الالومنيوم ولا النحاس، تيتركبوا له بزاف ديال الادوات. هادو الادوات اللي تيكونوا معاه. هاد الشيته هادي ديال فيها هاد السلوكه، هذا صالح انا ملي تنبغي نزول الصدى ولا الوسخ من الحديد ولا من لينوكس ولا من لافوند ولا حتى الصباغه. حتى هي حتى الصباغه تيركب هنا، تيركب في هاد الشيء هادي. هذا المفتاح ديالو باش نحلو هاد العمول، وتنتكيو على هاد لابوطون هادي. ها هي هادي هنايا تنتكيو عليها وتنفتحوه. فوالا هادي مبرد، هذا هي تيحك ما تيقطعش، هذا ما تيقطعش هي تيحك لنا. هذا ثقيل حتى هو تنحكو به الخشب ولا الحديد، اما نرطبوه اما نزولو منه الا كان فيه شي وسخ ولا صدى ولا صباغه. هذا خاص غير الحجر او لي بريك ياجور فايونس ولا موزيك، هذا تنخدموه للخشب. ولكن انا ما تنصحش به، كنصحش بهم، انا ما كنصحش بهم هادو يخدموهم من الخشب، لان هاد الاداه هذا المسائل ديال المعدن، حديد نحاس الومنيوم فوند كيقطع تيحك. تكون في يديك ليغون باش تحمي يديك، لان هادو ماضيين تيتكو في اليد. حتى هي تيركب فيها الثقيل، وتنحكو به بحالو تقريبا بحال لامول. تنحكو به شي بلايص يكونوا يتعذر علينا اننا نوصلوا ليهم. هذه كتكون هنايا الثقيل تيكون كيدور وتنحكو به، حتى هو تيبقى تيدور هكا وتنحكو به. هذا على شكل مربوع، داك المرابع باش يصوبوا مالين الخشب، النجاره او القباصه. هذا هو الكتريك. لاحظوا معايا ها هو ما خدام ولكن ما تيتحركش. لاحظوا حتى كنتكيو عليه عاد تيخدم. السوتوس اولا المنشار الكهربائي، السلاح ديالو في هذا النوع هذا ديال هذا المنشار. هذا رقيق تيصلح للخشب، كيساعدك انك تقطع بشكل منعرج. الطريقه باش قطعت ما كتصلحش غير للخشب، يمكن نقطعو به حتى بي في سي. سيركلوس هذه اداه ديال النجاره، بس زوينه. هذه ماشي بالسلك، هذه بالباتري، فيه هاد محدد الخط لازر. تيساعدنا نقطعو ضروه. تيعطي خط احمر هنايا كتمشي عليه باش ما كتعوج لا هكا لا هكا، ما كديفي.
هذا البروتيج ديالو، الواقي ديالو. لاحظوا خدمته زوينه نقيه. هذا الموتور هذا تيساعدنا نديرو فيه بزاف ديال الاعمال. في حد الحجره هذه رطبه، وكاين اللي حرشها وكاين ما حرش منها. في هذا البروتيج هذا عنده هذا البروتيج. انا سيرتو تنبدا فيهم المرابع ولي ماش حتى هما. هذا شيفون، نحاولوا نبداو هذا الماش. هذا من ضمن الاشياء اللي تنستعملوه هذا الموتور هذا لهاد بحال هاد المسائل هذه. تنبداو به هادو، هذه موسخه من هنايا، نحاولوا نقيوها شكلات نقيه. دابا باش مزيان هاد الشيفون هذا ديكابون تيرميك او لا المسدد الحراري. كتوصل الدرجه ديال الحراره ديالو في المستوى الثاني حتى ل 550 درجه سيلسيوس، وفي النيفو 1 او في المستوى الاول تتوصل الدرجه ديالو ل 350 درجه سيلسيوس. بويسون مجهد، تيصلح حتى نديكابيو به الصباغه. فيه ريوس هادو كيتبدلوا، كاين هذا في هذا الشكل، كاين ما صغر منه الا كنا عاد نركزوا على شي منطقه معينه، وكاين هذا ديكابون. هذا فاش يركب تيمكننا نسخنو، هو تيضرب بالسخون وحنا تنقشروا به الصباغ. هذه قاصحه ولكن ملي كنسخنوه كي كتشوفوا دابا حاليا بدا كيرجع هاد البلاستيكه. رجع لينه. هانتوما لاحظوا معايا، هذه راه شي صلاحات البيستولي هذا انا تنريكورديو به، تنوسعوا به حتى كنوليو ندخلو فيه قاتوس واحد اخر. لاحظوا معايا هنا هذا واسع، وخلنا دابا نركبوها بكل سهوله. بيستولي اسيليكون، تيذوب لنا السيليكون، تيخلينا نلصقوا حوايج به، تيخدم 220. نجيبو هاد القطيب ديال السيليكون تيركب هنا، وتنبقاو نتكيو على لاكاشيط. محتنا تنتكيو هو تيخرج من هنايا دائب، لان هذه كتسخن وكتذوب لنا هاد البلاستيك هذا، هاد السيليكون هذا. في هاد لاتوش هادي راه ماشي الاون والاوف، ماشي كطفي وتشعل، لا، هادي كاينه هنايا كتخدم لنا ب 60 الواط، وهنايا ملي كتكون هنايا كتخدم لنا ب 100 الواط. في 60 الواط هاد الليكيد هذا تيخرج شويه قاصح، وفي 100 الواط كترتفع الحراره وتيخرج جاري بزاف، تيكون جد سائل. لاحظوا معايا هذا تنحتاجو تنلصقوا به بعض الاشياء. اداه اللحام او بما يعرف بالكاويه، كنتحكموا في الدرجه ديال الحراره من هنا، وهذه كنطفيو ونشعلو. وفيها خاصيه باش مزيانه انها فيها واحد الترموستا، واحد جهاز قياس الحراره، ان ملي كتوصل لواحد درجه الحراره جد مرتفعه كتطفى اوتوماتيك، كتطفى راسها. اون فوا تبرد عاوتاني كديكلونشي كتشعل. هذه فيها هذه خاصيه مزيانه. هذا النوع من الكاويات هادو اولا من اداه اللحام باش زوين، هي ان فيها ترموستا، جهاز قياس الحراره الداخل. ملي كتسخن بزاف كتقطع راسها، وملي كتبرد كتولي كتشعل. ختاما بغيت نعرفكم بهاد القطعه هذه. هاد القطعه علاش نحتاجوها؟ تنديروا فيها الشينيور، لا شينيور بيرسوس، تنركبوا فيها لا بيرسوس وتركبوها في شي مكان تنزيروا عليها.